Game 3 وال game 4 في l'engagement physique défensivement offensivement، قللنا من الاخطاء اللي عملناهم الماتش اللي فات، قللنا من الاخطاء اللي عملناهم الماتش اللي فات، وربي وفقنا وعرفنا بفضل الخبرة اللي اكتسبتها معناها الجمعية واكتسبها الفريق في الاعوام الاخيرة الكل، ان كل finale نمشيو نجيبوه à l'extérieur. On a su comment négocier notre match في ال moment décisif، عرفنا كيفاش نتصرفوا وعملنا برواحنا on n'a pas lâché وجبنا طرحنا، والحمد لله يا ربي. ظهر لي بطوله خامسة على التوالي، وان شاء الله يكون ثنائي رابع على التوالي، اكتساح الاتحاد في الاعوام الاخرى. ورينا العباد الكل، حتى الاشاعات اللي خرجوا فيها الناس المرضى، واحد ب arbitrage neutre ب arbitrage محلي، اللي هما يلزم يعملوا في برشا اغلاط ويلزم يتصلحوا، وما نكذبوش على رواحنا. فما حكام يعملوا اخطاء ساذجة تاع قلة خبره، وفما حكام يعملوا اخطاء تاع de mauvaise foi، موجود هذا. mais نحن ورينا انه نحن بحكم التوانسه، بالحكام الاجانب، رانا نستير قوتنا sur terrain، راهو احسن groupe واحسن roster. راهي الفريق هذا كي investa قبل من 14 سنة ما هز حتى titre، 5 سنين توا على بعضهم، وقت اللي نظموا وحطوا الباكو ils ont investi، اكثر équipe investit في تونس. هذا ال budget اعلى budget موجود في تونس في ال basket. كل عام يستحقوا بطل افريقيا، بطل تونس خمسة مرات على التوالي، مش من الحظ، وحتى حد ما عطاونا cadeau، وبرهناه sur terrain ب arbitre neutre ولا ب arbitre تونسي ولا باللي يحبوه. سكة النادي الافريقي نجم يرد الفعل في نهائي الكاس، او اليوم الاسبقيه المعنوية الكبيرة تخلي l'USMO يعني ال coupe مع ال championnat double؟ Équipe خاسرة finale championnat، c'est légitime باش ترد الفعل، مش يحاولوا pour faire une réaction، mais كما قلت لك نحن باش نوريو sur terrain رانا احسن roster واحسن équipe موجوده. قدرة الله نحن on va pas négocier معناها في ال doublé نتاعنا، باش نوريو العباد الكل رغم القيل والقال اللي قال واحد كل، on est la meilleure équipe السنة قدرة الله. كما كنت نحكي بكري، 2 jours de récupération تاع فرحه تاع شيخ، نهار الاثنين concentration totale، نرجعوا نركزوا على ماتشو. بقدرة الله نحن نرضاوكم doublé ان شاء الله. والله اذا نقول لك انا وقت اللي جابتني مستير 2018 2019، قطعت وعد على روحي اني مازال مش كان مع مستير، مع l'Étoile، مع قروان، حتى برك انا ما نحسبش في ال terrain ونلعب معناها pour نلعب pour باش نبل المريول، pour honorer المريول اللي لابسه. الخبرة وال expérience اللي خذيتها 43 سنة في مسيرتي كل، نحاول اني نعطيها ل l'équipe في les moments décisifs، نحاول باش نعاون، باش ندز، باش نلقى les solutions. الحمد لله يا ربي توا 5 سنين ربي جاوب بالصواب، وقاعدين نهزوا في الالقاب وقاعدين نقنعوا محليا وحتى افريقيا. ظهر لي ال balle اللي هزيناها c'est pas facile، وشفتوا الناس كل équipe خدمت 5 سنين، ils ont investi، ويستحقوا الالقاب اللي هزوها والتتويجات اللي قاعدة تتهز.